فتعلمون حفظكم الله ورعاكم ما ابتلي به العالم من هذه الجائحة العظيمة وهذه النازلة الخطيرة، ولا شك أنه ابتلاء وامتحان من الله جل وعلا. قال الله سبحانه: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ولم تخل بلادنا المباركة المملكة العربية السعودية من حلول هذا الوباء وانتشاره، وإن الواجب علينا جميعا الرضا بقضاء الله وقدره. إن كل شيء خلقناه بقدر، ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، فالأمر لله جل وعلا، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. كما أن الواجب على العباد أن يقوى إيمانهم بالله جل وعلا، وأن يكون حسن ظنهم بالله تبارك وتعالى عظيما، وأن يقوى يقينهم بربهم تبارك وتعالى، وأن يلتجئوا إليه، فلا ملجأ من الله إلا إليه. وقد ضربت هذه البلاد المباركة أروع الأمثلة في تطبيق الإجراءات الاحترازية والتدابير الوقائية المنطلقة من شريعتنا الغراء ومقاصد وقواعد ديننا الإسلامي الحنيف. وعلينا أن نتماسك مع ولاة أمرنا حفظهم الله، وعلينا جميعا أن لا نصغي للشائعات المغرضة والافتراءات الكاذبة، وأن نحرص على البشائر والتفاؤل والأمل، فهي غمة عما قريب تنقشع بإذن الله، وإن بوادرها ولله الحمد والمنة لظاهرة للعيان. فعلينا أن نلجأ إلى الله عز وجل، نلجأ إليه بالدعاء. الدعاء عظيم، وقال: ربكم ادعوني أستجب لكم.